اروح اروح عاونيني، راح نموت، اروح ازرب ازرب ازرب. يحط رصاصة بين عينيه، لا تيري له في ظهره، لا الناس يموتوا من ظهرها. اني مت، الله لا تربحك. هانية هانية. واش تحوس انت ثاني؟ قال لي بابا روح عند هاني يعطيك تلعب بتليفونه، هذه اللي نلعب عيشك. والله نعطيك انا تلعب بالتليفون تاعي، ما تحترم خوك كبير، ما تقول نحشم نقول اعطيني تليفون، خلي بالك باللي التليفون ما يتمدش. والله مشي لي نعطيك طرا تاع كلاب، امشي. عيشك عيشك عيشك، نلعب لعبة برك. او انت ما تفهمش ولا؟ يرحم والديك فهمني واش راح تلعب، او ما عنديش les jeux. اعطيني نلعب بوبجي، الله يسترك يا اخي انا اخوك. ايه نعطيه يلعب بوبجي بالتليفون تاعي، هذه والله غير مليحة، ربحت. امشي لي هنا نوض نعطيك طرحه تاع كلاب، امشي ما تقلقنيش. اسمع، يا تعطيني نلعب تليفون كي نروح نقول لبابا. تقول لبويا عايشك سيرو جاب، تقول له جاني خفت عايشك. روح قول له، روح دز معاهم. ندز معاهم ها؟ وقيلا ما على بالكش واش راح نقول له، ها نقول له تاع هذيك ها. واش تقول له ثاني؟ كش ما راك حاكم عليا وانا ما على باليش والله. قول لي ترى. حطني ما على بالي بوالو، ها هواني فايق بيك. او هذا على بالو صح ولا راهو يخلع فيا برك؟ يا ربي واستر يا ربي. او ايه قول له على راك دز معاهم. ايه. ها نقول له ايه، ودوك نزيد نقول لما بلي راك تهضر مع البنات في الليل. هيا هاك تلعب السينوجة، بصح عندك يطيح لك والله في الشير تاعو غالي، والله غير زوج بليل السينوجة. خفت ها، هو بطلت ما نلعبش. ها يا اخي ما الصباح انت تقول لي اعطيني نلعب، إيه هاك تلعب. هاو ما نلعبش حتى دير الحوايج اللي نقول لك عليهم انا. شوف اسيدي، هاك تهدد في خوك الكبير السينوجة، صار هكذا انا اللي ربيتك وكنت نشريك في العلوة، شكون اللي كان يشريك المحارق في العيد؟ ها هي نكار الخير يا. هاو هذوك الحوايج بلا مزيدك، ودوكا ما تنسينيش déjà، sinon نروح نقول لبابا. هيا اشطح وغني لي تاع آل الأرنب لا إمو. والله غيرك بديت تدخل وراك بديت تطلع لي الزبل لراسي، والله هو نوض ليك غير نخلطك في بعضك. هيا امشي هيا رخيصة. ما نروح نقول لبابا ونجي. خلاص راني نتمسخر السينوجة، راني نتمسخر. خواف ها، هيا غني واشطح ازرب. أهل الأرنب لا إمو اسمحي لي روح العب ماما أرثورة يا بابا. No, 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 no. يمكن يجيك الثعلب، يمكن يجيك الثعلب. الله يبارك على التربية تاعي كيف بدات تروح. صافي هكذا هانية، 40 سنة وانا نربي فيك باه تخرج لي هكذا. ها بابا هو اللي قال لي صورني وانا نشطح باه يحطها في التيك توك. ها في التيك توك ثاني حاب تفزت خوك الصغيرة. ها بابا اعطيه طريحة دركا ومن بعد راني نزيد نقول لك واش كان يدير في الليل، راني رايح نحل التمارين تاوعي. باي باي. انا رخيص انايا. اش عليها مليح السينوجة، وجهي. هي والله يا اليوم غير الجلدة تاع وجهك نحيهاك. ارواح.